قبل ما نبدأ ملخصنا ده يا صديقي، حابب أعرفك إن الملخص ده مش لأصحاب القلوب الضعيفة قوي، لأنه بجد هتشوف حاجة ما شفتهاش قبل كده. أب بيعذب ولاده، وأخ بيقتل أخته، وناس بتتحول لشياطين وبتظهر على حياتها. فجمد قلبك معانا كده يا صديقي علشان تجهز لأحلى ملخص. ولكن قبل ما نبتدي ما تنساش تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وهيا بنا نغوص في أعماق الحكاية. القصة بتبتدي ببنت صغيرة بتتعرض للعنف من أبوها، وأخوها بيكون واقف عاجز ومش قادر يعمل أي حاجة، واللي قلبه بيتقطع عليها حرفيا. البنت كان بتعيط وبتعتذر لأبوها، لكنه هو إنسان جاحد من الآخر وبيسجنها في أوضة مظلمة لوحديها. أخوها بقى بيحاول ينقذها، فبيروح يدور عليها لكن بيتفاجئ إنها مش موجودة، فبيترعب أكتر وبيجري لحد ما بيلاقيها، ولكن بيبقى لون عينيها أحمر. فبتقول له سيبني انت وامشي، لكن الواد ما بيرضاش يتخلى عنها، وبيهربوا من البيت وبيستخبوا في كوخ صغير، والبرد كان قاسي عليهم جدا. في اللحظات دي بيظهر راجل غريب بياخده هو واخته الصغيرة سوزي، وبيكون واخدهم على قريته اللي مشهورة بصنع السيوف. والراجل ده اسمه موتو، وده حارس قوي في القرية، وبياخدهم يعيشوا معاه في بيته، وهناك بيتعرفوا على بنته شيريكو. في تاني يوم جنتا بيبدأ يلعب مع شيريكو، وبينضم ليهم بنت من القرية اسمها شوسي. وهم راجعين من اللعب شيريكو بتحكي لجنتا عن حاجات غريبة بتحصل لها في القرية. بتقول له إنها عايشة في الضريح لأنها تسوكي هيميا، يعني الكاهنة اللي بتحكم النار، وممنوع حد يشوفها غير رئيس القرية والحرس بتوعها، وده علشان قوتها مقدسة ولازم تفضل نقية. بتعدي 3 سنين وجنتا بقى بيتدرب مع موتو، وشيريكو قربت منه أكتر، وسوزي دايما بتحط مادة على عينيها علشان تخفي عينيها الشيطانية. بتعدي السنين وجنتا بقى الحارس الرسمي لتسوكي هيميا، وبيقتل أي شيطان بيحاول يقرب منها، لأن قبل كده الشياطين أكلت الكهنة اللي قبليها. وموتو ضحى بحياته علشان يحمي القرية، والسيف اللي بتحمله شيريكو سيف مقدس عمره أكتر من 100 سنة، والشياطين عايزينه بأي تمن. وهنا بيظهر راجل تاني اسمه كيوما، وده كمان حارس زي جنتا. بعد ما الكل خرج من الضريح جنتا فضل مع شيريكو، وهنا بتكشف له عن نفسها وبتقول له إنها شيريكو حبه القديم، واللي ورثت المنصب ده عن أمها. في نفس الوقت جنتا بيكتشف إن أخت سوزي نايمة جوه الضريح، والغريب إن جسمها ما كبرش ولسه طفلة. جنتا حس إن في حد جاي ناحية الضريح، وسوزي هربت بسرعة لأن لو حد عرف إنها دخلت الضريح هتتعدم. بنرجع للماضي وقت ما شيريكو فقدت والدها، وقررت إنها تكون الكاهنة بدل أمها. وجنتا هو كمان قرر يكون أقوى علشان يقدر يفضل جنب شيريكو ويشوفها دايما، لأن كان في ما بينهم حب كبير. وفجأة بيظهر شياطين بيراقبوا سوزي لأن عندها عين شيطانية دايما مخبياها عن الناس. في الأثناء دي شيريكو هربت من الضريح وقضت شوية وقت مع جنتا، وجنتا بيحب أخته جدا لدرجة إنه مش بيقرر يزعق لها حتى لو غلطت، وهي كمان بتحبه ومبسوطة بسعادته مع شيريكو. في مرة بيخرجوا يتفسحوا في القرية، والناس اتصدمت إن جنتا معاها بنت جميلة كده ومحدش يعرف إنها الكاهنة. بعدين جنتا خد شيريكو عند المطعم بتاع شوسي، وحتى شوسي ما عرفتهاش لأن شكلها اتغير جدا عن زمان. وشيريكو بتتمنى تحافظ على عظمة القرية من أجل والدها، وجنتا معاها في كل قراراتها. بعد كده راحوا عند النهر، وهناك اعترفوا بحبهم لبعض، لكن البنت بتكسر بخاطره وبتقوله إنها لازم تتجوز كيوما رئيس القرية المستقبلي، وقالت له إنها لازم تنجب وريث قبل ما تموت على ايدين الشياطين، وكيوما هو أنسب واحد للزواج لأنه هيبقى رئيس القرية قريب. وده معناه إن شيريكو مضطرة تتجوز كيوما علشان مستقبل القرية رغم حبها الكبير لجنتا. وجنتا مش عارف يهرب معاها
لأن كل واحد منهم اختار طريقه. هي اختارت تكون تسوقه هيميا، وهو اختار يكون حارسها. بعدين جنتا رجع للضريح واتقال له إن في شياطين في الغابة، فبيتحرك الواد بسرعة علشان يواجههم. لكن كيوما قابلته وسألته ازاي توافق تتنازل عن شيريكو، فرد جنتا علشان سعادة أميرتنا وسلامة قريتنا. وفي الوقت ده أخته سوزي كانت لوحديها في البيت، وظهر لها واحد غريب. في الأثناء دي جنتا دخل الغابة، وفجأة ظهر له شيطان قوي وكسر سيفه. جنتا سأله مش كنتوا اتنين؟ قال له الشيطان زميلي دلوقتي في قريتكم. لكن جنتا بيقرر يخلص عليه بسرعة علشان يلحق يرجع للقرية، وبوم بينطلق عليه وبيقطع ايده. الشيطان كان مستغرب من قوته وسأله ليه بتستخدم السيف؟ جنتا قال له علشان احمي اللي بحبه. بنروح للشيطانة التانية اللي راحت لسوزي وبتقول لها انت شيطانة زينا، وسوزي بترد بتقول لها لا انا انسانة. لكن لما استخدمت عليها قوة الابصار خلتها تشوف المستقبل، وشافت شيريكو بتتجوز كيوما وسابت جنتا. لكن سوزي بترفض انها تصدق، لكن لما شافت ده بعينيها اتأكدت ان الشيطانة ما كانتش بتكذب عليها، وجنتا بيكون لسه بيقاتل. لكن الشيطان بيستدعي الشياطين الاتنين وبيكتسب قوتهم. بوم بضربة واحدة قطع جنتا وكسر سيفه. لكن جنتا ذكي استغل الجزء المكسور وطعنه في قلبه. الشيطان قبل ما يموت بيقول له ان بعد 170 سنة هيظهر حاكم شيطاني شرير هيحرق الارض. جنتا افتكر اخته سوزي، وفجأة الشيطان خدعه وخنقه بايده المقطوعة. وفي الضريح كيوما بيحاول يقرب من شيريكو، وهي استسلمت للقدر وبدأت تقرب منه هي كمان، رغم ان كيوما نفسه ما كانش عايز ده. والكابوس الحقيقي ان سوزي شافت كل ده واتأكدت ان المستقبل اللي شافته كان حقيقي. بعدين جنتا رجع للقرية ولقى دي رجعت ليه تاني. لكن الكارثة ان القرية كان بتتحرق بالكامل، وبيجري بسرعة علشان ينقذ سوزي. لكن فات الأوان. سوزي شافت ان شيريكو خانت جنتا، وهي كان بتحب تشوف اخوها مبسوط، علشان كده منعت نفسها تكبر علشان ما تتحولش لشيطانة وما تبوظش علاقتهم ببعض. بس لما شافت شيريكو اتجوزت غيره شالت الضمادة وظهرت العين الشيطانية وتحولت لكيان مظلم، واللي هو شيطان كامل. كيوما حاول يحمي شيريكو، لكن الشيطانة التانية منعته ورمت سيف قدام سوزي. وفجأة جنتا وصل المكان وشيريكو جرت عليه وحضنته، لكن سوزي قطعت راسها من غير أي رحمة. الحب اللي عايش علشانه جنتا مات قدام عينه بسبب أخته. طلع سيفه وكان هيقتلها، وهي بتقوله عملت كده علشان تبقى مبسوط. شيريكو كانت كدابة. لكن جنتا بيغضب وبيقول لها خنت أهل القرية اللي حبوني كابن ليهم، وقال أختي اللي بحبها ماتت من زمان وكان هيقتلها، لكن سيفه اتكسر فاستخدم القوة الشيطانية اللي خدها من الشيطان. سوزي قالت له هتتخلى عني زي الكل، لو مش هتقبلني زي ما انا يبقى روح الجحيم. وبتطعنه بايديها، لكن مسكها بكل قوته وراح يخلص عليها. لكن الشيطانة وقفت قدامه وخدت الضربة بدلها. وسوزي وهي بتهرب بتقوله جهز نفسك علشان هدمر كل حاجة في العالم ده. والشيطانة بتضحك على جنتا لان خطتهم في زرع الكراهية جوه القرية نجحت. وجنتا بيحضن جثة شيريكو وبيقول لها أنا فاشل، خسرت كل حاجة، اللحظات الحلوة بقت مجرد ذكريات. فبيقرر يسيب القرية علشان يتدرب ويواجه حاكم الشياطين اللي جاي. رئيس القرية سأله وقال له هل هتقتل أختك؟ قال له أنا كنت بحب شيريكو ومش هقدر أتخلص من الكراهية اللي جوايا إلا لما انتهم ليها، بس أتمنى ألاقي حل سلمي. رئيس القرية بيديله السيف المقدس وبيعتذر له لأنه هو اللي أكبر شيريكو تتجوز كيوما، وقرر يبني ضريح باسم جنتا. وقبل ما يمشي شوسي بتجري وراه وهي بتعيط، بيصبرها وبيقول لها هتشوفيني في يوم من الأيام. ودلوقتي جنتا بيبدأ رحلة جديدة علشان يقوي نفسه ويواجه الحاكم الشيطاني اللي هيجي بعد 170 سنة. ودي بتكون نهاية حلقتنا، فأنا عايز أشوف رأيكم في التعليقات. وقبل ما تقفل الفيديو حابب إنك تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.